السلام عليكم اخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ مزيان؟ هانيين؟ مبروك العواشر. هذه عاشوراء، عواشركم مبروكه. خواتاتي، اليوم بغيت نشارك معكم واحد العشبه ديال الكزيمه، لان انا الكزيمه خرجت لي على يدي شويه، يدي كيولاو كيبانو. هانتوما يدي كي ولات، شوف الكزيمه اش دارت لي على يديا. شوف، كنصحكم اخوتي ما تكثروش الجافيل بزاف. وانا بقيت عا جافيل تيتس، انا كروت خرج. شوف يدي كي ولات، هادي راه الكزيمه. شوف، ولكن الحمد لله راه ما كانت لي منبله. غنشارك معكم مع واحد العشبه وواحد المهم واحد الرشاش، ها هو غنشارك معكم. عاد دابا بدات كتبر عليا، دابا عاد تولي ليا الجلدة ديالي كما كانت، يدي كما كانت. راه الكزيمه خرجت لي على يدي، قتلتني. انا دابا تنبغي ندير الوانطيس كيقنطوني، كنحيدهم دوك الصباعيات. والدار انا خصني ضروري نسيقها بالتيد وجافيل، بقات فينا كل نهار تيد وجافيل، تيد وجافيل. شوف يدي كي ولات، قتلتني يدي. شوف دابا راه شويه، وبغيت نشارك معكم هاد العشبه هادي. خوتي، هاد العشبه هي هادي، انا ما كنتش ما كنعرفش سميتها، ولكن اللي شافها يعرفها. شي تيقول لها رجل الدجاجة، شي تيقول لها ما عرفتش، يقول لها ديك خديجة ولا ما عرفت كيقولوا لها. هي هادي راه معروفة، زوينة هادي، زوينة للتولال وزوينه للصدفيه وزوينه للكزيمه. هادي هي معروفة، هاهي كتشديها بحال هك، داك الماء ديالها للوسط، داك الماء ديالها للوسط كتبقاي تحكيه على يدك بحال هكا. بقاو تحكوهم على يدكم بحال هكا. ها ها ما عندي لكم والو. هذاك الشيء اللي فيها كيحرق هذيك، تيحرق هذيك الكزيمه والتولال. دابا عندكم تولاله، غتشدوه بحال هكا، التولاله غتحطوها على ديك التولاله وغتقدروا بحال هكا ساعة تمشي. راه واحد التولال ولا كينوض في بنادم رقيق هذاك، وحطوه عليه هكا تطير. هذه هي معروفة، راه عجيبة هذه، راه كلشي كيعرف، راه عدالة. دابا الا زرعتيها قدام الباب ديالك اللي عندك الغرس، عدالة عدالة دغيا كتكبر. هذه راه عشبه عجيبة للتولال، الصدفيه، الكزيمه. هذه هي، ها هي خوتي، مشيت جبتها مع واحد الناس. ها ما عندناش حنا قدام الباب ديالنا، حنا عندنا الغرس ولكن ما عندناش هذه. ها هي مخيرة، هانتوما. دابا ان شاء الله غنشارك معكم هاد ال pommade هادي. مشيت عند العطار، ما مشيتش لل pharmacie، انا عند العطار. قلت له عندك شي pommade تاع الكزيمه؟ قال لي كاينه، عطاني هادي. هاي شوف، هاي ما غالياش، ولكن هذا رشاش. من كترشي بيه في الليل. قال لي غسلي يدك بصابون الحجرة وعاد بدا يترشي. انا البارح بالليل من درتها مخيرة، صبحت كلشي صبح ليا. بدات يدي كتبرا، كنشم ريحه الخل ديال التفاح، مصنوعة من الخل ديال التفاح. هادي راه ما غاليش، تمشي عند العطار اللي كيبيع العشوب وداكشي، قول له عطيني دواء الكزيمه، يعطيه لك. هذا عطية 20 درهم يرد عليك الصرف. هادي كرطون تا هي هادي. خوتي نصيحة، تهلاو في يديكم وديروا الوانطيس. انا غلطت تخرجت على يدي، ولكن دابا الحمد لله، دابا راه يدي عاد ولات شوية بهاد العشبه العجيبة وبهاد الرشاش. ها هو. خوتي خواتاتي، انا اي حاجة كنشاركها معكم، دعموني ب like وفعل الجرس يوصلكم كل جديد، ومع السلامة وعواشركم مبروكه.